بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يخبر سبحانه وتعالى عباده أنه كتب عليهم الوصية إذا حضر أحدهم الموت وكان قد ترك خيرا. كتب عليكم، فرض عليكم. إذا حضر أحدكم الموت يعني أسباب الموت، أو غلب على ظنه أن هذا هو مرضه الأخير وأن أجله قد دنا. إن ترك خيرا يعني مالا كثيرا. الوصية يعني كتب عليكم الوصية يعني أن يوصي للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، أن يوصي من هذا المال الذي سيتركه بعد وفاته، أن يوصي بجزء منه لوالديه وللأقربين. قال جل وعلا: بالمعروف حقا على المتقين. بالمعروف يعني دون أن يفضل البعض على البعض أو يجحف أو يعطي البعض ويحرم الآخرين، وإنما يوصي لهم ويوزع هذا المال بالمعروف. ثم أخبر تبارك وتعالى حقا على المتقين، يعني أن هذه الوصية على هذا النحو جعلها الله تبارك وتعالى حقا، يعني لازمة على المتقين. ولا شك أن هذا معناه على كل مؤمن، لأنه لا يجوز أن يكون المؤمن غير متق، بل المتقين هو وصف لكل مؤمن. لا يجوز للمؤمن أن يقول لست من المتقين، بل كل مؤمن واجب عليه أن يتقي الله تبارك وتعالى، فإذا هي واجبة على كل أحد وليست يعني استحبابا. قال جل وعلا: فمن بدله، من بدل الوصية بعدما سمعه، من بدل هذا الأمر الذي أوصى به الميت بعدما سمعه من الميت فإنما إثمه على الذين يبدلونه، يعني إثم هذا التبديل على المبدل. إن الله سميع عليم، يعني ليس على الميت بعد ذلك قد برئت ساحته، مدام أنه قد أدى ما أمره الله تبارك وتعالى به من التوصية لوالديه وأقربيه في المال، فأجره قد وقع على الله وقد برئت ذمته وساحته، ويبقى الإثم على المبدلين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه يوم القيامة على الذين يبدلونه، إن الله سميع لكل الأقوال. فقول الميت عندما تكلم الله سميع، قد سمع قوله وعلم ما وصى به، عليم بهذا الأمر. وهذا فيه تهديد ووعيد من تبديل وصية الميت بعد موته. ثم قال جل وعلا: فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. فمن خاف من موص
إذا خاف من الموصي الجنف اللي هو الميل، أن يميل مع بعض يعني الوالدين دون البعض، فيعطي مثل المال لأمه كله يترك أباه، أو يعطي أباه ويترك أمه، أو يعطي بعض الأقربين ويترك البعض الآخر ويميل مع البعض. من خاف من موص جنف ميلا أو إثم أنه يعني معصية لأمر الله تبارك وتعالى بهذا الأمر، فيوصي المال في غير يعني مكانه، فأصلح بينهم، سواء كان هذا بحضرة الميت قبل أن يموت ووصى الميت لما توصي بكذا، أوصي بكذا، وأعطي هذا مع هذا ونحو ذلك، أو بعد وفاة الميت بأن سمع الوصية ولكنه رأى فيما أوصى به الميت نوع من الميل والإثم، كأن يكون أعطى بعض أقاربه وحرم البعض الآخر، أعطى بعض أبنائه وحرم البعض، أعطى بعض الوالدين وحرم الآخر، فيجمع هؤلاء يعني الورثة بعد موت مورثهم هذا، ويعدل في هذه الوصية بالتراضي فيما بينهم حتى يصلح هذا الخلل الذي وقع فيها، وهو الجنف والإثم. قال جل وعلا: فلا إثم عليه، يعني لا إثم على هذا المبدل إن أراد به الإصلاح. فاللوم إنما هو في التبديل بقصد الإفساد، وإنما إذا كان ستبدل هذه الوصية برضا الموصى لهم وبنوع من الإصلاح، فهذا قال جل وعلا: فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. غفور للتوابين سبحانه وتعالى، والذي فعل هذا الفعل وإن كان فيه تبديل، لكنه يعني مدام أنه أراد بهذا الإصلاح فإن الله تبارك وتعالى يعني واسع الرحمة واسع المغفرة، بل قد يأجره على يعني فعله هذا ونيته هذا، رحيم بعباده سبحانه وتعالى. هذه الآيات نزلت قبل آيات الميراث، والتي حدد الله تبارك وتعالى فيها ميراث كل، أعطى الله تبارك وتعالى كل ذي حق حق. نزل بعد ذلك قول الله تبارك وتعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلث ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد ورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. لما نزلت آيات الميراث في سورة النساء قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث. الوارث الذي له حق ونصيب مفروض يأخذه بالفرض أو يأخذه بالتعصيب، فهذا انتهى، لا يجوز أن يوصي له الميت بشيء زيادة على حقه الذي أحقه الله تبارك وتعالى له، وإنما تبقى الوصية بعد ذلك في غير الوارثين. وقد حدد النبي صلى الله عليه وسلم الوصية في غير الوارثين بثلث المال فقط، كما قال لسعد بن أبي وقاص لما ذهب النبي يعوده في مرض كان قد اشتد به في مكة، قال له: يا رسول الله إني ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأجعل مالي كله في سبيل الله؟ فقال له النبي: لا. قال: فالشطر؟ فقال له النبي: لا. ثم قال له: فالثلث؟ فقال النبي: الثلث، والثلث كثير. ثم قال له: يا سعد إنك يعني أن تدع ورثتك أغنياء خيرا من أن تدعهم عالة يتكففون الناس، واعلم أنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى اللقمة تضعها في امرأتك. فبين له النبي أولا من هذا الحديث أنه لا يجوز أن يوصي
في غير الوارثين إلا بالثلث. قال له النبي: الثلث والثلث كثير. ثم بين له أن إذا ترك يعني ورثته الذين يأخذون المال من بعده أغنياء خيرا من أن يتركهم عالة، وأن هذه النفقة التي ينفقها في حياته على يعني أبنائه وعلى زوجته، وهذه نفقة واجبة بعقد النكاح، ما دام أنه يبتغي بها وجه الله فله أجر عليه. الشاهد الآن في حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه أن الوارث لا وصية له، وأن الوصية إنما تكون في الثلث، وتكون في خارج يعني الذين حق الله تبارك وتعالى لهم حقا في الميراث. فلذلك قال أهل العلم بأن هذه الآية منسوخة بآية المواريث: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين. وذلك الوالدين يرثون بالفرض والتعصيب، فلذلك هم من أهل ممن حق الله تبارك وتعالى لهم حقا معلوما في مال الميت، فإذا لا وصية لهم، لا يدخلون هنا في الوصية. لذلك قال بعض أهل العلم إن هذه الآية إنما هي باقية في من لا يرث من الوالدين والأقربين. فإذا كان والدين لا يرثان كان يكون للميت أب كافر، أم كافرة على غير دينه، فإذا كانت على غير دينه فإنها لا ترث، لأنه لا يرث المؤمن الكافر. فهنا يجوز أن يوصي للوالدين اللي هم الكافرين اللذين يعني لا يرثان، لا يدخلان في الميراث، وإنما يكون بهذه ديت. وكذلك الأقربين من لا ميراث له فيجعل له، كمن يوصي مثلا لابن الابن مع وجود الابن، فإن الابن يحجب ابن الابن، فهذا يعطى. أو بما يسمى الآن بالوصية الواجبة، وهي أبناء الميت، أبناء ابن الميت الذي توفي، هذا اللي توفي أبوهم في حال حياة أبيه، اللي هم الآن يرثون من جدهم، فيأخذون ميراث أبيهم لو كان حيا. ميراث أبوهم لو كان حي يأخذونه، فيوصى لهم، وسمت وصية واجبة لأن بعض أهل العلم رأى أنه يجب أن يوصى لهؤلاء، يعني يجب على الميت إذا حضرته الوفاة وعنده أولاد له، أولاد ولد له أبناء وله أبناؤه يرثون منه. الأبناء الذين ماتوا، الذي مات في حياته لا يرثون، يحجبون بأعمامهم، يحجبون بأبناء الميت، فهؤلاء يجب أن يوصي لهم، أن يعطيهم على الأقل نصيب أبيهم لو كان موجودا، أو يعطيهم يعني عطية في حدود الثلث، لأنه لا يجوز الزيادة على الثلث. فإذا هذه الآية بقيت في غير الوارثين من الوالدين والأقربين. إذا وجد غير وارثين من الوالدين والأقربين فإن الآية بقيت فيهم. قال أهل العلم بأنها بقيت فيهم، وبالتالي فهذه الآية يعني تبقى محكمة ولا تبقى منسوخة، أو يبقى الجانب المنسوخ منها هو جانب الوارثين، ومن ليس بوارث فإنه يبقى له هذا الحق. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. بعد آية الوصية هذه وجه الله تبارك وتعالى خطابه لعباده المؤمنين بفريضة عظيمة من فرائض الدين، وهي فريضة الصوم. فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. هذا نداء جديد من الله تبارك وتعالى في هذه السورة، في سورة البقرة، لعباده المؤمنين، يوجههم فيها بأنه قد كتب عليهم الصوم. قال: يا أيها الذين آمنوا، نداء من الله للمؤمنين، كتب عليكم الصيام. كتب بالبناء للمجهول، والكاتب لا شك هو الله تبارك وتعالى، أو كتب بناء لما لم يسمى فاعله، والفاعل هنا لا شك أن الذي كتب هذا وفرضه هو الرب جل وعلا. كتب عليكم الصيام. الصيام في لغة العرب هو الإمساك مطلقا، فالإمساك عن الحركة، إنسان وقف يسمى أمسك، أمسك عن الحركة. واحد وقف عن الكلام يقال أمسك، أمسك عن الكلام. توقف عن الطعام والشراب يصير إمساك، إمساك عن الطعام والشراب. فهذا الصيام في اللغة. وأما الصيام الذي كتبه الله تبارك وتعالى هنا فقد بينه يعني النبي صلوات الله وسلامه عليه، وجاء هنا في الآية أنه صيام عن الطعام والشراب والجماع والاستقاءة. هذه المفطرات الأربعة من ظهور الفجر الصادق إلى غروب الشمس، فهذا وقته، فهذا هو الصيام الشرعي. أما معنى الصيام أنه الإمساك مطلقا، فهذا الصيام عن الكلام مثلا جاء في قول الله تبارك وتعالى عن مريم: إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا، يعني صوما عن الكلام. فهذا وقد كان مشروعا في من كان قبلنا، يعني أن يصوموا تعبدا عن الكلام، هذا في شرع من قبلنا وليس يعني في شريعتنا، كما جاء في الحديث أن النبي رأى رجلا لا يتكلم قد وقف في الشمس قائم، فقال: ما له؟ قالوا: هذا أبو إسرائيل نذر ألا يتكلم وأن يقوم وأن يبقى في الشمس وأن يصوم كذلك، يعني الصيام الشرعي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروه أن يتكلم ولينتقل إلى الظل وليجلس وليتم صومه. فالامتناع عن الكلام ليس يعني من شريعتنا. فكتب عليكم الصيام الشرعي الذي جاء في القرآن، اللي هو قول الله تبارك وتعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. والصيام إلى الليل امتناع عن الطعام والشراب والجماع، إلى بين النبي كذلك أن الاستقاء من استقاء فقد أفطر. هذه 4 مفطرات من وقت الفجر صادق حتى مغيب الشمس. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، قال جل وعلا: كما كتب على الذين من قبلكم، يعني كما كتبه الله تبارك وتعالى أيضا على الذين من قبلكم، الذين من قبلكم الأمم السابقة، فإن الله تبارك وتعالى قد كتب عليهم الصيام، اليهود والنصارى. قال جل وعلا: لعلكم تتقون، يعني كتب هذا لعلكم تتقون. التقوى مخافة الله تبارك وتعالى التي تبعث على أن يجعل العبد بينه وبين عقوبة الله وقاية وحماية، فهي العمل بطاعة الله تبارك وتعالى. كل من عمل بطاعة الله آمن به واتقى عقابه هذا التقي. وهنا يربط هذا الأمر بالأمر الأول في القرآن: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالعبادة مؤداها وغايتها أن يحصل عند العبد تقوى الله تبارك وتعالى ومخافته. والصيام كذلك
هذا من العبادة لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. لعل للترجي، والترجي هنا ليس بحسب الرب سبحانه وتعالى وإنما بحسب العبد، وذلك أن الصوم سبب، فمن اتخذ هذا السبب استفاد به وأدى على الوجه الأكمل فإنه يبلغ به التقوى. وكون الصيام يؤدي إلى التقوى ظاهر، وذلك أن الصوم من السر، عمل بين العبد وبين الله تبارك وتعالى. فإن الإنسان ممكن أن يأكل ويشرب خلسة وخفية عن الآخرين، عن الناس، ولا يعلم بصيامه إلا الله تبارك وتعالى. فإذا كان صام بالفعل ومراقبا لله تبارك وتعالى في سره وفي علانيته، إذن هنا تعلم خوف الله وتعلم أن الله يراقبه فامتنع عن ذلك، فهذا بالفعل مع ممارسة هذا يصل إلى حقيقة التقوى وهي مراقبة الله تبارك وتعالى. بعد أن أعلن الله تبارك وتعالى للمؤمنين وأخبرهم بأنه فرض عليهم هذه الفريضة، بدأ بتسهيلها لهم، وهذا من خصائص الأسلوب، يعني أسلوب القرآن وخطاب الله إلى عباده، أن الأمر إذا كان فيه مشقة ربنا سبحانه وتعالى يعني ييسره ويسهله للمسلم ليتقبله وليعمل به. فقال أولا ربنا سبحانه وتعالى أياما معدودات. أياما معدودات يعني أن الصوم الذي فرضه الله تبارك وتعالى عليكم ليس كل الحياة، وإنما هو أيام معدودات، فإنه شهر واحد من السنة كلها، نسبة قليلة 1 إلى 12، فهو أيام معدودات وتنتهي. طبعا فيه تسهيل أيضا قبل هذا، وهي قول الله تبارك وتعالى يعني كما كتب على الذين من قبلكم، فلستم بدعا في هذه الفريضة يعني التي الشاقة، وإنما قد كتبها الله تبارك وتعالى من قبلكم. هذا نوع كذلك من التسهيل، لأن التأسي يسهل، التأسي بالآخرين يسهل الأمر. فإذا كان أمر شاق ولكن أجد أن غيري قد قام به فإني أتأسى به وأتحمل هذه المشاق في أني أعلم أن هناك غيري قد قام بهذا الأمر. فهذه واحد. ثم أيام معدودات، ثم تسهيل آخر قال جل وعلا فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. هذا تسهيل لأصحاب الأعذار، فمن كان منكم مريضا للمرض أو على سفر سافر فعدة من أيام أخرى. عدة يعني عدة ما أفطره فليصومه من أيام أخر في بقية السنة. فهذا تسهيل من الله تبارك وتعالى وتخفيف، أنه وضع وجوب الصوم عن المسافر وعن المريض، ويكمل الأيام التي أفطرها في بقية أيام العام. تسهيل آخر قال جل وعلا وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وعلى الذين يطيقونه يتجشمونه، لأن أقول هذا الأمر في طاقتي، يعني في بلوغ طاقتي، في حدود طاقتي، والطاقة نهاية الجهد. يعني أقول أنا أطيق أن أحمل يعني هذا الوزن، أحمل 50 كيلو، فهذه نهاية الجهد، لكن لا أقول أنا أطيق أن أحمل كوبا من الماء، فإن هذا العرب لا تقول هذا، ليس من كلام العرب أن أقول أنا أطيق هذا الأمر، وهذا أمر سهل لا يكلفني مشقة ولا تعب. لا أقول أطيق أن أمشي خطوات، ولكن أقول أطيق أن أمشي 10 كيلومترات، فهذه نهاية الجهد. فوعلى الذين يطيقونه يعني يتجشمونه، يؤدونه ولكن بمشقة، بنهاية الجهد، بآخر جهدهم، بآخر طاقتهم. فهذا يصوم، يستطيع الصوم، ولكن بآخر جهده. على هذا الذين يتجشمونه قال تبارك وتعالى فدية طعام مسكين، يعني فليفطر وليفدي عن هذا الوجوب بأن يطعم مسكينا.
وجبة واحدة يوم واحد يعني. قال جل وعلا فمن تطوع خيرا فهو خير له. فمن تطوع، التطوع هو الزيادة عن الفرض، تطوع خيرا بأن أطعم مسكينين 3 عن اليوم الذي أفطره فهو خير له. هذا التطوع في الفدية. ثم قال جل وعلا وأن تصوموا، أي مع التجشم والمشقة وبلوغ غاية الطاقة في الصوم فهو خير لكم. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. خير هنا بمعنى أخير، هنا على التفضيل. إن كنتم تعلمون، فالصوم مع المشقة خير من الفطر مع الإطعام. هذه الآيات أولا بين الله تبارك وتعالى فيها الفريضة اللي هو فريضة الصوم، وبين سبحانه وتعالى أنها فريضة قديمة فرضها على من قبلها للتسهيل، وأنها أيام معدودات. ثم بين الله تبارك وتعالى إن أصحاب يعني الأعذار قد تجاوز الله عنهم، فلا يكلف المريض ولا يكلف المسافر، لأن السفر قطعة من العذاب، السفر انتقال وعذاب، فخفف الله تبارك وتعالى عن هؤلاء أن يفطروا ويصوموا في أيام أخرى. ثم بين الله تبارك وتعالى أن الذين يتجشمونه ويشق عليهم ويبلغون في الصوم نهاية الجهد فهؤلاء يفطرون ويطعمون مسكينا إن تطوعوا بمسكينين أو ب3 فهو خير لهم، والصوم مع ذلك خير لهم. هذه الآيات قال أهل العلم بأنها نسخت بالآية التي تأتي بعدها، وهي قول الله تبارك وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فقول الله فمن شهد منكم الشهر فليصم، كل من جاءه شهر رمضان وهو حاضر يعني مقيم في بلده سليم معافى فليصم. ثم إن الله تبارك وتعالى لم يعذر بعد ذلك إلا يعني المريض والمسافر، وانتفى بقى قضية يعني وعلى الذين يطيقونه، قالوا إن هذه الآية نسخت وعلى الذين يطيقونه، نسخ هذا الجزء من الآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، أن من قدر على الصوم وجب أن يصوم ولا يجوز له أن يفطر. وأن الصيام الأول اللي هو التخيير هذا الذي كان إنما كان سنة واحدة، ثم أنزل الله تبارك وتعالى شهر رمضان فأوجب على عباده كل قادر أن يصوم. وقال ابن عباس إن هذه الآية ليست منسوخة يعني جميع معناها، وإنما نسخت في حق القادر وبقيت في حق 4 من الناس. بقيت في حق الحامل والمرضع والشيخ الفاني، هذا بقيت في حقه، والمريض الذي لا يرجى برؤه، فهؤلاء 4 بقيت فيهم وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فالشيخ الفاني سليم، رجل سليم ليس مريضا وهو مقيم، ولكنه كبير السن ولا يتحمل يعني مشقة الصوم إلا بصعوبة شديدة، فهذا يفطر ويطعم. والمرضع التي تخاف على ولدها إذا صامت يجف مثلا لبنها أو يقل ولا تستطيع أن تطعم وليدها فتفطر لهذا. والحامل التي يصعب عليها الصوم مع حملها فإنها وتخاف على جنينها فإنها تفطر وتطعم. وكذلك المريض مرضا لا يرجى برؤه، مرض طويل لا يرجى أنه يبرأ ويعيد هذه الأيام، فإنه يفطر ويطعم بدلا من ذلك. فبقي حكم هذه الآية وعلى الذين يطيقونه في هؤلاء 4
لأن هؤلاء يتجشمونه وليس عندهم فرصة لأن يعيدوا يعني ويقضوا الأيام التي أفطروها. فإن الحامل ممكن أن تفطر الشهر كله، والمرضع ممكن أن تفطر الشهر كله ويشق عليها ذلك، فإنه خفف عنها بذلك. لآيات الصوم مزيد شرح إن شاء الله، وهذا في حلقة آتية إن شاء الله. أكتفي اليوم بهذا، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.